السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. معاك وفاء مصطفى، والنهارده هنعمل اكله جديده جدا ومميزه. بس قبل ما ابدا الفيديو، لو اول مره تشوفوا قناتي اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس واضغطوا على الكل عشان توصل لكم كل اشعاراتنا بفيديوهاتنا الجايه ان شاء الله. عملت النهارده رول لحمه، بس دي مش لحمه قطع يا جماعه، دي لحمه مفرومه. هنعملها بشكل جديد ومبتكر، هتعجبكم جدا جدا، واكد لكم ان انتوا هتقوموا تعملوها حالا. زي ما انتم شايفينها كده، رول لحمة مفرومة ينفع للغدا للعشاء. احتفالاتنا بقى جاية كتير جدا. نعمل بقى عشاء رومانسي، عشاء حلو كده يدفي بالليل، غدا ينفع معانا. زي ما انتم شايفينها أكلة جديدة وحلوة وخطيرة جدا. غيروا بقى عن الكفتة وصواني المكرونة، استخدم اللحمة المفرومة استخدام تاني خالص. يلا بقى على بركة الله نبدأ. معايا كيلو الا ربع من اللحمة المفروم، ومعايا هنا ملح وفلفل وبهارات وبابريكا. معايا ورق بقدونس او ورق كزبره خضراء، 5 معالق من البقسماط الناعم، مع ربع معلقه صغيره من البيكربونات او البيكنج باودر، وبيضتين. هنعمل الخلطه دي هنحطها عشان نعجن اللحمه معاها. بحط بقى كل مكوناتي. ما بنكترش الملح يا جماعه، انا حطيت كل الملح بتاعي، كل التوابل يعني عايرتها بمعلقه البهارات الصغيره اللي عندك. هنعجن بقى كويس قوي كده. البيض يا جماعه دوره ان هو هيخلي الرول متماسك، وهيديها طبعا طعم وقيمه غذائيه. بنعجنها وبنعملها معامله العجين. انا عايزاه كله يدخل في بعضه كده. لاحظوا ما حطيتش عليها بصل، انا عايزاها من غير بصل لان الحشوه بتاعتها تبقى مختلفه. وهنعجنها كويس جدا جدا. هفضل اعجن فيها كده لمده 5 دقايق. العجن بتاعها بيدخل الأنسجة في قلب بعضها وبيخليها متماسكة. يعني ممكن أنزل بإيدي وأعجن كده كأنها عجينة بالظبط. على فكرة منتهى السهولة هتعمليها، يعني أسهل من الكفتة كمان. بصوا بقت خلاص كده اتعجنت كويس جدا. خلاص بقى يعني بشيلها كده في التلاجة لغاية ما احضر بقى الحشوة بتاعتي. والحشوة بتاعتي سهلة جدا. جبنة موتزاريلا، زيتون، ومعايا بصلايه خضراء، فلفل حامي، وفلفل الوان اخضر احمر واصفر. زي ما انتم شايفين كده الحشوه بسيطه جدا جدا. بصلايه خضراء، ولو ما فيش بصل اخضر بنستخدم بصلايه عاديه. هقطعه صغير كده كاني بعمل سلطه. وهاخد كمان الورق بتاع البصل، بيدي ريحه حلوه جدا وطعم حلو. الفلفل الحامي هاخد منه قطع صغيره، يعني مش هاخد كله. طبعا اللي حابب يستخدمه كله يستخدمه. زي ما انتم شايفين انا استخدمت جزء بس منه. واقطع برضو الفلفل الاخضر قطع صغيرة. الفلفل الاحمر هاخد منه يعني جزء كده، طبعا مش هاخده كله، والاصفر هكذا. وطبعا لو حابة تستغني عن الفلفل الالوان ممكن تستخدمي فلفل اخضر بس، هتديكي نفس النتيجة. ولو حابة تغيري نوع الجبنة كمان تقدري تغيريها وتعملي نوع الجبنة اللي عندك. المهم الفكرة تاخديها وغيري فيها زي ما انت عايزة. بقطع الفلفل قطع صغيرة كده، وبكده خلاص يبقى كل الحشوة بتاعتي جاهزة. ونبدأ بقى نشتغل على طول. هقطع كمان الزيتون يا جماعة. بصوا بقطعه كده شرايح. طبعا انت لو جبتي زيتون مخلي هتحطيه زي ما هو، بس تتأكدي من الحدق بتاعه لان في زيتون بيبقى ملحه زيادة شوية. خلاص كده الحشوة بتاعتي كلها جاهزة. نبدأ بقى نشتغل. انا هجيب اللحمة بتاعتي اهي جاهزة، كانت في التلاجة حطيتها بس لغاية ما قطعت الحشو. ورقة زبدة كده على شكل مستطيل زي ما انتم شايفينها كده، وهبدأ عشان اشتغل فيها. شوية زيت واحطهم كده عشان ادهن الورق الزبدة، واللحمة بتاعتي ما تلزقش وتتلف معايا بكل سهولة. هتعملي الأكلة دي بسهولة جدا، حتى لو عمرك ما عملتيها هتعمليها بمنتهى البساطة وبمنتهى السهولة، وهتنبهري من النتيجة. وبعد كده هتعتمديها وهتعمليها على طول، وأكد لك يعني. بفردها بقى كده على ورق الزبدة اللي هو كان مدهون زيت.
وهجيب سكينة وهعدل الجوانب كده عشان انا عايزاها تديني شكل مستطيل. اهو بسويها كده بكل سهولة. بصوا اللحمة ما فيش فيها اي فراغات، مفرودة كأنها قطعة عجينة معايا. لاحظوا انا ما حطيتش عليها بصل يا جماعة، انا كل اللي حطيته عليها البقسماط، وحطيت عليها التوابل والبهارات وشوية بقدونس وبس. فردتها كويس جدا اهي بالشكل اللي انا عايزاه. نبدأ بقى نحط الجبنة عليها، لو عندك جبنة شيدر، جبنة رومي، اي نوع جبنة عايزة تحطيه حطيه، يعني الجبنة اللي انت بتحبيها حطيها. فردت بقى عليها جبنة موتزاريلا، واحط بقى عليها الحشو بتاعي اللي كان فلفل وبصل اخضر وزيتون. عارفين شكل البيتزا كده بتبقى عاملة زي ما تكون بيتزا اهو. بس اكلة حلوة جدا جدا يا جماعة، والله العظيم هتعجبكم جدا. بصوا بفرد الحشو عليها كويس جدا كده اهو، ظبطتها يعني عشان يبقى متساوية في كل الاتجاهات. حابة بقى تزودي جبنة موتزاريلا على الوش تاني زودي، حابة تكتفي يعني زي ما انت عايزة. تعالوا بقى نشوف اللفة السهلة بتاعتها. بصوا يا جماعة بكل سهولة بتني كده اول طرف من اللحمة، من الرول بتاع اللحمة اهو. بصوا عايزة اوريهولكوا، بصوا عشان انا دهنة زيت بكل سهولة هيروح ملفوف معايا. وبعد كده بروح لفاها تاني اهو. بصوا بس بطلع ورق الزبدة لقدام كده عشان ما يدخلش جوه اللحمة اهو زي كده. وعايزة هوريها لكم في كل لفة، هوريها لكم عشان تعرفوا انها سهلة جدا ومفيش فيها اي تعقيد خالص في اللف اهو. وانا بلف بسحب ورق الزبدة لقدام عشان ما يدخلش جوه وعشان اعرف اكمل لف اهو. بلفه بمنتهى السهولة اهو. عايزة اقول لكم ان هو كده اتلف خلاص، وهلف لكم بقى الورقة الزبدة كده يعني اوريكم الشكل من جوه. بصوا يا جماعة اهو احلى رول لحمة تلف، ناعم وانسيابي ومعمول بكل سهولة وبساطة. هلفه من الناحية دي اهو، هشيل قطعة ورقة الزبدة دي من عليه، وابدأ بقى ايه اقفل عليه من الناحية دي كده، واضغط على الحتة اللي لسه يعني ايه ما لزقتش دي، هقفلها اهو كده واضغط عليها كده عشان تقفل هي كمان. واروح لفة بقى الرول كله كده بورق الزبدة بتاعي، ومن الجوانب هدخل اي حاجة كده جواها، واقفل عليها بورقة الزبدة بقى واضغط عليها كده عشان تتقفل كويس قوي بالظبط كده. ومن الناحية التانية خلاص كده الرول بتاعي اصبح جاهز خلاص. طبعا مشغله الفرن بتاعي واحطها على الشبكة على درجة حرارة 200. هتقعد في الفرن ساعة كاملة. بصوا انا جبت ورق فويل كمان عشان لازم الفها بورق فويل عشان تتقفل عليها كويس جدا وتستوي كويس. انا حطيتها كده وهقفل عليها من الجوانب، اهم حاجة من الجوانب، وبعد كده هنلفها بكل سهولة برضو. قطعت ورق الفويل على قد يعني الرول بتاعي وهشده كده عشان اظبط معاكم اللفة قدامكم اهو يا جماعة بمنتهى السهولة، مفيش اسهل ولا ابسط من كده اهو. هقفله من الناحية دي كمان اهو، وهقفل بقى كده. وانا بقفل كده يعني هظبطها كده بايدي بحيث تبقى كلها زي بعضها. بصوا اهو بضغط عليها كده عشان اتأكد انها تطلع رول محترم كده ومظبوط. بجيب صينية بقى بتاعتي كده على قد يعني الرول اللحمة بتاعي، صينية كبيرة طبعا، شايفين الرول ما شاء الله عليه قد ايه. وهتدخل الفرن، هتقعد ساعة كاملة يا جماعة جوه الفرن. بعد ما فاتت ساعة طلعتها، هفتح عليها بقى لأول مرة قدامكم اهي. الريحة بتاعتها خطيرة وهي في الفرن يا جماعة، وريحتها طالعة حاجة كده خطيرة جدا. تحسوا انها بتجوعنا. الحاجة يا جماعة بتبان من ريحتها، لما تشموا ريحة يعني اي اكلة وتحسوا انها حلوة عرفوا ان طعم الاكلة كمان هيبقى حلو. بصوا بقى اللحمة من جوه ولسه الدخان طالع منها اهوت، شايفين الجمال والتسوية حلو جدا. هشيل بقى ورق الزبدة كله بقى من عليها اهو. شلت كل ورق الزبدة، بتشال بكل سهولة لانه كان مدهون زيت. دي حتة جبنة بقى هدوقها كده سايحة بقى وجواها، وحاجة كده جميلة جدا. هسيبها بقى جوه ورق الفويل ده لان لسه بقى هدهنها. هظبط بس ورق الفويل كده عشان تشوفوها كويس. شايفين الرول يا جماعة متماسك وحاجة كده
تحفة بجد. تعالوا بقى نعمل اضافة حلوة جدا جدا ليه. هنجيب طبق كده وهنحط فيه نص معلقة عسل اسود اهو، نص معلقة عسل اسود. محدش يستغرب يا جماعة، العسل الاسود في الدهان، مع معلقة صلصة صغيرة، مع شوية زيت، حوالي معلقتين من الزيت. والخلطة دي بتبقى تحفة جدا جدا يا جماعة، بتدي لمعة وطعم حلو جدا لرول اللحمة ده. قلبتهم كويس قوي مع بعض، الصلصة والعسل والزيت. هحط عليهم شوية فلفل اسمر صغيرين جدا، وشوية بابريكا، وقليل جدا من الملح. مش عايزة اكتر ملح خالص، انا بس عايزة سنة ملح تظبط الطعم بتاع العسل مع الصلصة مع الحاجات اللي احنا حطيناها. وهنقلب حلو قوي كده. خلاص هجيب فرشة عشان ندهن بقى رول اللحمة التحفة اللي احنا شايفينه قدامنا ده، بجد تحفة، وهتنبهروا لما تعملوه، وهتعملوه على طول على الشواية. هيتحط يا جماعة 5 دقايق، احنا كده خلاص يعتبر خلصنا. شايفين اللمعة والجمال والطعم اللي محدش هيعرف ابدا ان هو رول لحمة مفرومة من شكله، وطعمه تحفة بجد يعني. دهنته كله، هدهنه من كل حتة باينة قدامي اهو، من هنا كده، وهلف وادهن كل الحتت اللي ظاهرة قدامي. وبيدخل على الشواية بس 5 دقايق، وبيطلع بشكل تحفة جدا. شايفين الجمال يا جماعة، شايفين الابهار، حلو بجد جدا اهو، متماسك، ورول لحمة محشي زي ما انتم شايفينه. احلى يعني طريقة للحمة المفرومة، هتنسيكوا بقى الكفتة وصواني المكرونة واي استخدام تاني للحمة المفرومة. احطه اهو زي ما انتم شايفينه هنا على الطبق عشان نقدمه. شلته على طول بحرص بقى كده اهو، بصوا بس كده خلاص، مش محتاجين بقى ورق الفويل تاني. هنمسح بقى الطبق بتاعنا ده كده عشان نبدأ نزين بقى الطبق بتاعنا ونقدمه بشكل مبهر وجميل. طالما عملنا أكلة حلوة مبهرة، كمان نقدمها بشكل حلو ومبهر زي ما انتم شايفين كده. نيجي بقى للحظة الحاسمة، وهي لما بنقطع قطعة بقى منه ونشوفها وندوقها. بصوا يا جماعة اهي، بصوا رغم انها لسه بتطلع دخان اهي قدامكم سخنة جدا، الا ان رول اللحمة متماسك جدا اهو زي ما انتم شايفين. بصوا بقى الحشوة اللي جواه والشكل بتاعه خطير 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 بجد، جميل جدا. هقطع لكم كمان قطعة كمان تشوفوها اهو. انا قربت لكم بقى عشان كل حاجة تبقى قدامكم. بصوا بتتقطع بكل سهولة، قطع سليمة متماسكة حلوة جدا. طبعا في العزومات بتاعتنا هتشرفنا جدا جدا، وهتبقى أكلة جديدة الكل هيسألك عليها عاملاها ازاي، ويعني الطعم بتاعها الخطير دوت اتعمل ازاي. تعالوا بقى نزين الطبق كده، ونقطع كمان قطعة ونسيبها بالشكل الجميل دوت ونزينه. احلى طبق رول لحمه مفرومه معمول بشكل جديد وجميل. خلصت الفيديو بتاعي، كان هدف الاستفاده، يا رب تكونوا استفدتوا. لو عجبكم الفيديو يا جماعه لايك للفيديو وشيروه، اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس واضغطوا على الكل عشان توصل لكم كل اشعاراتنا. اشكركم جدا جدا، شكرا ليكم.